قناة القرآن والسنة لفهم سلفكم على منهاج النبوة. وعلينا أن نتفقه في الدين في كتاب الله في الأحاديث النبوية. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يأخذ من يقتطف من مقدمات أو كلام المشايخ في توترتها بمحاولة الصلح بين الفتن الموجودة بين المشايخ، كان يدعو والله شوف، أنا لا أرى أن الصغار يتدخلون في هذه الأمور لا بصلح ولا بغير صلح. من هم حتى يتدخلون على المشايخ وما شاء الله ابن 30 سنة ولا ابن 25 سنة يعني بيصلح؟ هذا ما هو مقامهم ولا ينبغي. الصغار لا ينبغي أن يتدخلوا، وكوننا نصفهم بالصغار يا أخو هذا ليس عيبا، هذا قدرهم، هذا سنهم. كلنا كنا صغارا ولا زلنا بالنسبة لكبارنا صغار، لكن أقول الصغار هؤلاء يتدخلون ويكتبون بزعم أنهم يصلحون أو أنهم ينصرون الحق أو أنهم كذا. هؤلاء ما يزيدون الفتنة إلا نارا ولا يزيدون الشر إلا يعني زيادة. فأنا أقول ينبغي الإمساك عن هذه الأمور كلها، وأن يترك الأمر إلى العلماء والعقلاء سواء في العلن أو في السر، لعل الله أن يجعل في جهودهم. تشكركم قناة القرآن والسنة على متابعتكم. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.